السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد مع هميزات بيم اللي غتبدا من نهار 3 27 غشت. غادي نشوفوا عروض متنوعه، منتوجات اللي زوينه. تبعوا معايا هذا الفيديو، راه كاينين مفاجات كثيرة. يلا نبداو. اشتركوا في القناة من فضلكم، ما تنساوش ال like والاعجاب بهذا الفيديو وال partage مع عائلتكم مع الاصدقاء باش كلشي يوصلوا هاد العروض. كذلك خليو لي الاراء والتعليقات ديالكم في خانه التعليقات. يلا نبداو دابا على بركة الله. غادي نبداو دابا مع هاد العروض اللي خاصة بالنساء، راه بيم ما كاينسى حتى واحد. عندنا عرض ديال احمر الخدود، الثمن ديالو 34 درهم. كذلك عندنا لوحة ظلال العيون كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالها 29 درهم. دابا عندنا كريم اساسي او لا fond de teint، الثمن ديالو 69 درهم و la marque ديال Flormar. كذلك غادي نشوفوا مزيل الهالات السوداء او لا anti-cernes، والثمن ديالو 44 درهم. اما هنا فغادي نشوفوا قلم للعين او لا ايلاينر، والثمن ديالو 29 درهم. وعندنا عرض ديال ماسكارا، الثمن ديالها 34 درهم، la marque ديال Flormar. هنا عندنا ملمع للشفاه او لا gloss، الثمن ديالو 29 درهم. وكذلك احمر للشفاه والثمن ديالو 34 درهم، متواجد او لا متوفر في ثلاثة ديال الالوان. هنا عندنا ملمع للشفاه او لا brillant à lèvres، والثمن ديالو 33 درهم، فيه 4 ديال الالوان و la marque دائما ديال Flormar. دابا غادي نشوفوا طلاء للاظافر او لا vernis ديال الظفار، la marque Flormar، والثمن هو 12 درهم. هنا عندنا عرض ديال مجموعة المناديل اللي كنحيدو بها المكياج، والثمن ديالها 19 درهم، فيها 25 بياسه. وكذلك عندنا مزيل ديال المكياج او لا démaquillant، والثمن ديالو هو 29 درهم. غادي نشوفوا دابا بخاخ للجسم كيخلي ريحه زوينة في الجسم، والثمن ديالو 39 درهم، فيه 250 مليلتر. شوفوا معايا هنا عرض ديال الشامبوان فيه 380 مليلتر، والثمن ديالو 21 درهم. اما هنا فعندنا جيل للاستحمام او لا gel douche، نكهات مختلفين، والثمن هو 9 دراهم. دابا وصلنا لنهاية هذا الفيديو، نتمنى انه يكون عجبكم، عجباتكم العروض اللي فيه، خاصة النساء لان هذه العروض خاصة بالنساء. ما تنساوش تشتركوا في القناة، ايضا فعلوا الجرس، وما تنساوش ال like والاعجاب بهذا الفيديو وال partage ثم ال partage. خليو الاراء والتعليقات ديالكم في خانه التعليقات، وغادي نقول لكم تسناوني مع فيديو مقبل ان شاء الله وعروض اخرى.